اليوم أحمل لكم قصة مؤثرة عن الصمود والتعاطف من الهند. قامت جمعية علماء الهند بلفتة كريمة وداعمة لأسر ضحايا الأحداث المؤسفة التي شهدتها منطقة سنبهال مؤخراً. التقى وفد من الجمعية برئاسة مولانا حكيم الدين قاسمي ومفتي محمد عرفان منصور بوري مع عائلات فقدت أحبائها في هذه الأحداث المأساوية، وقدموا لهم التعازي القلبية بالإضافة إلى مساعدة مالية قدرها 500 ألف روبية لكل عائلة. هذا المبلغ يعد دعما كبيرا ومصدر أمل لمن يواجهون هذه المصيبة. أعربت العائلات المتضررة عن امتنانها العميق لمولانا محمود أسعد مدني رئيس جمعية علماء الهند، فقد كانت قيادته الحكيمة وتعاطفه نبراسا للأمل في هذه الأوقات العصيبة. لكن رحلة الوفد لم تكن سهلة، فقد واجهوا مقاومة من الشرطة المحلية التي حاولت منعهم من الوصول إلى العائلات، إلا أن مولانا حكيم الدين قاسمي أصر على موقفه، مؤكدا أنه لا يحق لأحد أن يمنع تقديم الدعم والتعاطف مع الضحايا. ولم يقتصر التزام الجمعية على هذه المساعدة فقط، بل تعهدت بتقديم دعم مستمر بما في ذلك المساعدة القانونية لحماية سنبهال ولإطلاق سراح المعتقلين الأبرياء. هذا الدعم طويل الأمد يهدف إلى مساعدة المجتمعات المتضررة في سنبهال على إعادة بناء حياتهم والسعي لتحقيق العدالة. من بين الذين تلقوا المساعدة ابن محمد رحمن خان، محمد عدنان، وشقيق محمد نعيم، محمد تسليم، ووالد محمد كيف، محمد حسن، ووالد محمد بلال، محمد حنيف، ووالدة محمد أيان. كان امتنانهم واضحا، وهو تذكير بالتأثير العميق الذي يمكن أن نحدثه عندما نتكاتف ونتضامن. رسالة جمعية علماء الهند واضحة: دعم المظلومين ورفع الصوت ضد الظلم بغض النظر عن الطائفة أو العقيدة أو الدين. هذه الزيارة والمساعدات المالية جزء من جهد أوسع للوقوف إلى جانب الذين عانوا والدفاع عن حقوقهم وكرامتهم. دعونا ننشر هذه القصة على نطاق واسع، ولنتذكر أنه حتى في أحلك الأوقات هناك دائما من يسعى جاهدا لنشر الأمل. بريك تايم بوينت همن. شكرا للمشاهدة، ونلتقي في الفيديو القادم.